السلام عليكم، اهلا بكم في قناة أميرة الديكور. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبأحسن حال. اليوم حبيت نخرج شوية على ديكور البيت ونشارك معاكم ذوقي في عالم ديكور كيكات أعياد الميلاد. على بالي كامل تحبوا تفرحوا ولادكم وأحبابكم بلمسة مميزة، ولهذا خيرت لكم تشكيلة قمة في الرقة والبساطة لعام 2026. تابعوا معايا الفيديو للأخير باش تديو أفكار تخلي حفلاتكم تولي لوحة فنية وتبهروا بها ضيافكم. شوفوا معايا هذه التشكيلة اللي تخطف القلب. هنا نلقاو سحر الشوكولا كي يتلاقى مع لمسات الذهبية الراقية. كما راكم تلاحظوا في الصور، التزيين بورق الذهب راهو داير حالة هذا العام، يعطي فخامة ملكية لأي كيكة بسيطة. ونصيحة من عندي لكم، كي تحبوا ديروا كيكة عيد ميلاد مميزة ركزوا بزاف على ال glaçage، لازم يكون يلمع كما المراية هكذا باش تبرز فوقه كامل التفاصيل. وزيد شوفوا التناسق بين حبات الفواكه والشوكولا وحتى الكرات الذهبية اللي راها تعطي ارتفاع وشكل عصري للكيكة. هذا الموديلات تليق بزاف للمناسبات الكبيرة ولا حتى كهدية راقية. الجميل في هذه الديكورات أنها بسيطة في تطبيقها، بصح النتيجة نتاعها تبان professionnelle وبزاف شيك. دايما تذكروا باللي الأناقة في عالم الكيك تبدأ من اختيار ألوان متناغمة، ومادام الشوكولا هي الملكة دايما كسروا اللون بحبات توت أو لمسات من الكريمة البيضاء باش العين تزهى. حبيت أركز معكم أيضا على طريقة وضع الورود الطبيعية مع الكيكات الغامقة، تعطي تباين بزاف شباب ومريح للعين. وانتم يا البنات قولوا لي واش هو أكثر ديكور عجبكم؟ هل تحبوا الكيكة اللي تكون معمرة بالفواكه ولا اللي تكون بسيطة فيها غير لمسات ذهبية؟ خلوا لي آرائكم في التعليقات لأني دايما نقرأهم ونستفاد من ذوقكم الراقي. وفي ختام هذا الفيديو نتمنى تكون هذه التشكيلة نالت إعجابكم وفتحت لكم آفاق جديدة للإبداع في مناسباتكم. ربي يدوم أفراحكم ويجعل دياركم دايما عامرة بالضحكة واللمة الحلوة. إذا أعجبكم هذا النوع من الفيديوهات ما تنسوش تشجعوني بجام واشتراك، وخلولي في التعليقات واش هو أكثر ديكور كيك عجبكم وحابين تجربوه. تهلاو في رواحكم بزاف، ونتلاقاو في فيديو جديد وجولة ديكورية جديدة. في أمان الله.